alla ta'ala kay yusabbih jahannam

সকলেই কাতারগুলি গুলি সোজা করে নেন দড়ি দেওয়া আছে দড়ি খেয়াল করে পায়ের গোড়ালি রেখে আমরা কাতার সোজা করে নেই কাতার সোজা হয়ে গেলে খালি জায়গা পূরণ হয়ে গেলে একটু একটু বসেন সকলে বসেন আর পিছনের কাতার একটু দেখব তাই সামনে যেনারা আছেন একটু বসেন এখনই জামাচ্ছর হবে ইনশাল্লাহ বছরে দুইটা দিন

اما بعد فاعلموا ان يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الاحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيدهم يعني فترهم باها بهم ملائكته فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفاء ما جزاء أجير وفى عمله قالوا ربنا جزاؤه أن يوفى أجره أن يوفى أجره قال ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا ثم خرجوا يعجون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع وارتفاع مكاني لأجيبنهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات قال فيرجعون مغفورا لهم الله اكبر الله اكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وهذا الذي ذكر في ذلك اليوم كان فضله وأما أحكامه من صدقة الفطر من صدقة الفطر والصلاة والصلاة والخطبة قد كتبناها في الخطبة التي قبله نعم بقيت بقيت المسألتان فنذكرهما الآن الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الأول قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كصيام الدهر الثانيه كان النبي عليه الصلاه والسلام يكبر بين أضعاف الخطبه اكسر التكبير, اكسر التكبير في خطبه العيدين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى صدق الله پھر لاؤني نو سر راجن ني مي جي پايي 那不是那个鱼怎么搞？他个 <music> <music>